ساموري سمي سعديانيس. المهم غبرت عليكم هاد الايامات في السوشيال ميديا، لحقاش الصراحة كنمر من واحد الظروف خايبة بزاف، اللي خايبة اصلا حتى للتعاويد. انا ماشي من داك النوع اللي كنعاود المشاكل ديالي في السوشيال ميديا، لكن غبرت عليكم غير حيت كنفكر الحل لهاد المشاكل، كيفاش غادي ندير نحل مشاكلي، كيفاش غادي ندير نخرج من واحد الورطة اللي هي خايبة بزاف. انا ما كنتش كنعرف بلي ان الشهرة تقدر تؤدي بالانسان لهاد المشاكل بحال هكا. المهم الموضوع ديالي هو مؤخرا تلقيت بزاف ديال الايميلات من عند واحد الشركة، بلا ما نهضر بلا ما نجبد الاسم اصلا، لانني مجرد غنهضر عليهم غادي ينوضوا ليا مشاكل كبار، ولكن ما تيهمنيش. المهم غنوصل الرسالة ديالي.